Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. في حلقة اليوم من أوتو برو تابعوا لي كونساي أورو ريبار كار سيرفيس وتكتشفوا آخر لي نوفوتي في عالم السيارات. النقل الأوتوموبيل يعلن على إطلاق أول فيكول 100% إلكتريك بورش في تونس، البورش تايكان اللي باش تكتشفوه زادا في الليسي دو لا سمان مع صدريستا. نبداو نيوز الجمعة هذه مع أودي اللي أعلنت على سون تو نوفو RS3 سبورت باك. L'ennemi متاع المرسيدس A45 AMG باش يكون موتوريزي بان 5 سيلندر 2 لتر 5 قوته 400 نزيلة يهزو من 0 ل 100 كيلومتر في الساعة في 3 ثواني فاصل 8 أكا. أودي تخلت على سيستم ألدكس واستعملت في بلاصتو ان ريبارتيتور دو كوبل ا كوموند إلكترونيك. زاد على الكهرباء بوسيبيليتي ان مود دريفت يخليها تعمل ديكليس كونترولي. في الإلكتريك بي ام تعلن على أحدث موديلات 100% إلكتريك لها البي ام اي 4 والاي اكس. البي ام دبليو اي 4 هي الفيرسيون إلكتريك متاع لا نوفيل سيري 4 باش يكون منها بلوزيور فيرسيون وين فيرسيون ام زادا. لي سوفي نلقاو البي ام دبليو اي اكس بازي على الكونسيبت فيجن اي نيكست باش تكون الاوتونومي متاعها 600 كيلومتر. سوبر كار فيراري تعلن على ان تو نوفو هيبريد ريشارجابل لا 296 جي تي بي. الفيراري 296 جي تي بي باش يكون فيها ان V6 بي توربو 2 3 لتر قوته 663 نزيلة كومبيني مع موتور الكتريك يخرج 830 نزيلة ان توتال. لافونتاج هذا يعطيها رياكتيفيتي كبيرة، اوتونومي أحسن في وسط البلاد يخليها تمشي 25 كيلومتر en 100% إلكتريك. البورش 911 GT2 RS ولات اوفيسيالمون أسرع كهرباء على السيركوي ميتيك نوردشلايفا. GT2 RS هذه ديفلوبي عند فايساك بالكيت مانتي بيرفورمانس، دي موديفيكاسيون على الشاسي، l'aérodynamisme والفريناج ودي جونت en مانيزيوم.
développer et l'introduction de ce nouveau mode de conduite avec une nouvelle énergie, la voiture électrique. أورو ريبار كار سيرفيس خدمات صيانة وتصليح لجميع أنواع السيارات، أكثر من 26 نقطة خدمات في كامل تراب الجمهورية، أسعار مناسبة وعروض على كامل العام. أورو ريبار كار سيرفيس، la confiance ça s'entretient. أورو ريبار كار سيرفيس تزيد تقرب الحرفاء في منطقة الدندن وتفتتح أجانس جديدة تواكب أحدث المعايير وتقدم كامل خدمات صيانة السيارات. مرحبا بكم في لانوفيل اجونس أورو ريبار كار سيرفيس دندن. أنا وسيم شواشي جيران جيانا. حاليا أورو ريبار كار سيرفيس فان 2020 باش نقربوا من حرفائنا ونوسعوا في نطاق متطلبات السوق. شرف ليا اني نكون اول سيت بيلوت في تونس اللي يحل بجنب النيابه نتاعو ان كورنير ويخلي حرفائه فيدال للمارك أورو ريبار اللي هو مصنعها الكونستركتور بي اس ار، وديجا فيها غارونتي 2 باسعار مناسبه وذات جوده عاليه، ونعلموا حرفائنا الكرام انه قطايع أورو ريبار كونسيول جميع انواع السيارات. الحمد لله خذينا سكسي كبير من اللي حلينا من الشركات اللي نتعاملوا معها، تاكسيات، لواجات، ميم لي بارتيكولي. نقدموا خدمات لونتروتيان، فيدونج، ديستريبيسيون، باتري وكل ما يخص الميكانيك. بشروا حرفائنا الكرام اللي نحن باش نمتعوهم برميز 20% في الزيوت الفيدونج من هنا حتى لاخر افريل اللي هما زيوت أورو ريبار اوتمون كاليفي. مرحبا بكم في جيانا دندن. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. وصلنا دوك للاسم تاعنا اليوم اوتو برو ودوب نشوفوها واو مالا ديزاين كان لين فيوتوريست. ذكرنا شويه الباناميرا في الفورمه مع المقارنه توقف هوني كرهبتنا اليوم اوتا برشا اون فاس افون اللي ذكرنا ليبر كار 918 بالافوي هذا ماتريكس لاد لي زونتري دير الكابو عريض ياسر اون فواتور فريمون اكسبسيونيل. اليوم في اوتو برو بورش عطاونا ليكسكلوزيفيتي والوحود اللي جربناها اليوم في تونس. ذكرنا زاده ان كونسيبت كار الكونسيبت ميسيون او اللي قدمته بورش في 2015. Une ligne très fluide والشيء هذا مش كان المنظر للي بيرفورمانس زاده كما قلت لكم اكسبسيونيل. دوك ان ايروديناميزم ان سي اكس طايح برشا كما لي جونت مثلا، والمره عند بورش عندنا دي جونت مسكرين باش الهواء يتعدى ديريكت ما يدخلش اقل فروتمون. فواتور فيوتوريست زاده تكنولوجيا كبيره هوني بورش وفرت كرهبتها لي زوبسيون الكل نتاع التايكان. اون اوفرتور تاكتيل زاده نتاع لا تراب هذه ماهيش اون تراب ايسونس كرهبتنا الكتريك. دونك هوني عندنا البلاصه نتاع البريز دو كورون، لي بوانيي اسكاموتابل زاده نتاع البيبان يخرجوا كي نحلوا الباب توجور بور ان ايروديناميزم هكا ما عندناش فروتمون. ملتالي عندنا لي فورم تاع لي بورش الكل لا دي ان بورش هوني منفوخه تقول 911 اكثر برشا من الباناميرا. لي زيل خارجين على جنب الكهرباء، لو باندو لومينو على بورش الكل ولا موجود توا من المكان للكيان لل 911 باناميرا والتايكان زاده مزيان ياسر افيك ليكريتور لانسكريبسيون بورش في وسطه مزيانه ياسر. une voiture électrique donc ما عندناش des sorties d'échappement ملتي اللي عندنا cet extracteur d'air مزيان برشا اللي يعطي ان لوك très sportif للتايكان. تقريبا 5 متر في الطول و140 هكا هو في العلو. دوك الشيء هذا يزيد للكهرباء نتاعنا كوتي سبورتيف توفر واطيه ياسر كيما اللونات اغيير مايله برشا.
شاب البرشا. دونك le 911 on dirait vraiment une 911 اللي زادوا لها زوز بيبان وكان ثبتوا من الشيره هذه كيما من الشيره الاخرى. عندنا une trappe هوني كهربتنا الكتريك باش نبرانشيو une prise de courant. عندنا une prise de courant عاديه كيما un smartphone نجموا نبرانشيوها. et une prise de courant rapide اللي تشارجي تقريبا 80% من les batteries في نص ساعه ولا 100 km d'autonomie en 5 minutes. من البرا نتصور عجبتكم très futuriste ومن الداخل اكثر واكثر. سي لو فيتور. عمري ما شفت كهرباء هكا. عندنا الكل في الكل 5 écrans. alors هوني l'écran تاع لي كوموند نتاع الكهرباء كيما الكليماتيزاسيون. توا هوني عندنا في البلانش دو بور ان écran نلقاو فيه النافيغاسيون ميديا لي ريشارج نتاع لا باتري الكهرباء زاده لي دوني الكل موجودين. قدام الباساجي ان écran زاده كوم سور لي فيراري ولا لي فواتور تري سبور. نجمو نختاروا الكوكبيت مثلا ونشوفوا هوني لي دوني نتاع الكهرباء كيما لا بويسونس دي جي لا نافيغاسيون عندنا لا ماب هوني. دونك نختاروا اللي نحبوا عليه. وقدام الساق ان écran زاده انكورفي 16,8 pouces parfaitement intégré. شوفوا محلاه ماذا بيا نهزوا معاه نلقاو زاده لي زانفورماسيون نتاع الكهرباء لا فيتيس زاده نجموا نحطوا لو جي بي اس قدامنا. الفولون مزيان برشا كيما نتاع 918. عندنا لو سيليكتور دي مود دو كوندويت نلقاو لي ديفيرون مود de conduite normal sport plus individuel. نعملوا الريغلاج اللي نحبوا عليه. على اليسار غاديكا عندنا فلسه كما نلقاوها sur les appareils électroniques pour démarrer la voiture. وهوني نجموا تلاحظوا ما عندناش une boîte de vitesse. le sélecteur de vitesse موجود هوني صغرون مزيان. نلقاو دي للدرايف نوتر ار للمارش اريير. alors في الاكران هذا نجموا مثلا نشوفوا لوتونومي نتاع الكهرباء. عندنا 29% دي باتري معبين 82 كيلومتر. نجموا نعملوا هوني نجموا نحلوا دوك الكوفر ابارتير ديسي كل شيء الكترونيك. قلت لكم كالعاده موجودين في وسط بورش. دونك جوده خارقه العاده. جلد في البلايص الكل. البلانش دو بور الكل مغلفه بالجلد بيكولور فاتح هوني كيما الكراسي اكحل فوق البلانش دو بور. عندنا لو باك كرونو زاده مزيان ياسر افيك سو بتي كرونومتر. un toit panoramique زاد اللي ماشي على طول كرهبتنا وما عندناش ان ريدو اللي انتي يو في ما يخليش السخانه تتعدى. واليوم نجم تنسوقها نهار كامل بالحق الداخلاني ما سخنش. الوغ توت ايت الكترونيك. قلت لكم في الكهرباء هذه كيما مثلا لوفيرتور دي كوفر لوفيرتور الكابو افون ونشوفوا توا مع بعض. une voiture 100% électrique. دونك كي نحلوا هوني ما عندناش ان موتور تيرميك. نلقاو ان دوزيام كوفر بون صغير اماسي كون ميم براتيك ينجم يرفع ان بتي باجاج. دونك اون فواتور فريمون اكسبسيونيل غير عاديه اون تو بوين دو فيو انتيريور اكستيريور. ونكملوا نكتشفوها من البيت. لا كوك نتاع لي سياج مزيانه ياسر تري سبور وما كذبتش عليكم كما قلت لكم 5 écrans. هذا لو 5e écran نتاعنا نجموا نتحكموا في الكليماتيزاسيون. وحاجه اخرى نادره اول مره نشوفها على كهرباء هما لي زايراتور دير هوني من قدام كيما هوني ils sont fixes باش نتحكموا في الديريكسيون نتاع الهواء. نختاروا هوني البوزيسيون على l'écran. كل شيء دونك électronique. la voiture du futur cette Porsche Taycan.